اليوم الخوت غادي نلصقوا واحد ال moustiquaire في السرجم ديال البيت ديال الناس، حيت vraiment vraiment واحد العذاب ديال الناموس وديال الدبان، خصوصا واحد الحشرة اللي كطير كتجي في الليل واللي هي سرق الزيت. داك اللي كيطير كيجي سيدي مع السرجم، كتكون حال السرجم تبغي تعون كيجي طاير كيجي لك في الوجه ولا يجي في شي بلاصة تبقى تفركل. المهم حنا ما كنخافوش بسراق الزيت، ولكن dérangement صافي. المهم كما كتلاحظوا هذه هي الطريقة باش كيتركب. كاين ديك ال scratch اللي كيتلصق، كيكون كتلصق واحد petit scratch كتلصقو في الجناب ديال السرجم ديالك. كما تلاحظوا هذه هي الطريقة، هكا كيجي باش نتايا الشبكة كما كتلاحظوا كتجي كتلصقها. دابا بالنسبة لهاد الشبكة هذه كتلصقها وكتحيدها فوق ما بغيتي، كديرها وكتهنى بالحشرات، جميع الحشرات كتهنى بهم بطبيعة الحال، والعجاج ما غتهناش به، ولكن غير باش تعون وتقدر تخلي الشرجم محلولة في الليل وما عليك والو. كما كتلاحظوا دابا لصقت هاد ال moustiquaire، و la prochaine étape ان شاء الله هاد ثلاثة تاع الشراجم الصغار غادي ندير لهم نفس العملية.